الدوسي كما كل نهار حد مع جات اسيرونس. الدوسي كل نهار حد يجيب حدنا شكون من جات اسيرونس يفسر لنا حاجه، كل مره حكايه، كل مره حاجه نعرفوها، وساعات حاجات ما كناش عن عليهم فكره جمله. بحذنا ايناس بكار. مدام ايناس بكار، عسلامه. عسلامه. سافا لاباس عايشه اسيوري وجوك باهي الحمد لله. على شنو باش تحكي لنا؟ باهي جات اسيرونس توفر الحرفاء نتاعها اللي يحبوا يامنوا ديارهم دي فيلا ولا ديزابارتمون بلوزيغ باك فيهم الفيفاتيس اسونسيال حكينا فيه المره اللي فاتت. المره هذه باش نحكيو على الباك فيفاتيس بريميوم. مي هذايا سون اسيورونس ملتي ريسك هابيتاسيون كامله فيها اكثر من 29 غارونتي. ننصحوا بهم سورتو الكليونات كسوا كري ولا ملاك اللي يحبوا يامنوا ديارهم ويخافوا عليهم. باهي بارمي لي غارونتي اللي فيه الكونترا هذايا لا غارونتي انسوندي اللي هي لا قدر الله تحرق الدار. لطف على الناس الكل. لا غارونتي فول نعرفوا حتى تونس فيها برشا سرقه ولات. صلي على النبي. دونك لا غارونتي هذايا تامن الفول نتاع الموبيلي نتاعو تاع ليكيبمون تاع الدار. وننصحوا الحريف نتاعنا زاده يامن الصيغه اللي عنده في الدار لي زوبجي دو فالور كيما لي تابلو. فسر لي صعب بشوي بشوي. كي نقولوا يامن الصيغه ولا لي تابلو ولا حاجه عندها قيمه، كيفاش يعمل؟ كيفاش يعمل؟ شنو انا معناها شريت صيغه النهار اللي نتعدى لكم الكات قبل ما نهزها للمراه معناها نقول لكم ولا كيفاه؟ النهار اللي تاخذها تتكلم جات اسيرونس ديكلاري تقول راني عندي صيغه تيل مونطون المونطون تاعها هكايا، ولا عندي ان تابلو دار راهو يسوى المونطون هذايا. فهمت؟ بيان سور كنت تحب فوتو على بوي سي انكور بلوس باش كان لا قدر الله نهار السينيستر نعرفوا على شنو فا اندمنيزي. باهي برشا. باهي وفما زاد لا غارونتي دي غاديزو. لا غارونتي دي غاديزو هذايا كي لا قدر الله تصير فيت في الكاناليزاسيون ولا لانستالاسيون تاع الشفاف سنترال لي ديغا تاع الميل الموبيلي يسون اندمنيزي. باغ كونتر هنايا نحب انا ناكد على حاجه اللي فما قديمه كونفوزيون تصير بين لا غارونتي دي غاديزو انونداسيون. لا غارونتي انونداسيون اللي هي زاده موجوده في الكونترا هذايا. لا غارونتي انونداسيون اش معناها؟ معناها كي تصب برشا مطر لا قدر الله سي فيضانات وادي فيض. هي ساعات الدنيا تفيض من غير ما تصب برشا مطر. هو برشا بلايص في تونس. مي الكونتراتو بريميوم هذا فيه الزوز. فيه لا غارونتي زوز دي غاديزو بلوس ليونداسيون اللي هي مش موجوده في كونترا اخرين، موجوده في الكونترا فيفاتيس بريميوم. باهي و دونك الكونترا فيفاتيس هذايا زاده جات اسيرونس زاد فيه دي غارونتي ما يكونوش موجودين واللي هما دي نوفوتي مع جات اسيرونس. باغ اكزومبل لا غارونتي دوماج موتور بيسين. توا ساعه قاعدين نحكيو على حاجات عند جاتا كهو هذوما نحكيو حسب ما نعرفكم انا فوالا. باهي دونك هذايا لا قدر الله يتهلك ليكيبمون تاع البيسين ولا الموتور، لا قدر الله تحرق ولا يصير كور سيركوي ولا طومبيت ريح قويه ولا حاجه. هنايا جات اسيرونس ترجع الكليونات نتاعها حق تصليح تاع الموتور ولا كاريمون شري موتور جديد. لا حاجه تعمل كيف. باهي وفما زاد لا غارونتي دوماج بانو سولير. نعرفوا حتى تونس ترجع برشا تو ولات على الانرجي رينوفلابل اكزاكتومون. دونك هنايا جات اسيرونس ترجع حق لي بانو هذوما لا قدر الله تسرقوا تحرقوا ولا تعرفوا اكسبوزي لبرا دونك يدير ريح قويه ولا حاجه ديروا دونك جات اسيرونس ترجع حق لي غانتير اكزاكتومون. حاجه هايله. باهي وفما في كونترا زاد هذا فما ابار لي زاكسيدون كوربوريل ينجموا يصيروا لا قدر الله الحريف نتاعنا اللي هو ولا عائلته معاه في الدار نامنوا هنايا لي جون دو لا ميزون سيتادير لا قدر الله المعينه المنزليه طيب تحرق صارت حاجه ولا زرقت في الماء لي دوماج كوربوريل يسون اسيوري. باهي خايف منك لا تقول لي عشان تحرق زاده دي جات اسيرونس تعاود كل شيء من الاول. باهي دونك كيما تشوفوا هذا سان كونترا كامل هذا فيه كل شيء. فيه اكثر من 29 غارونتي معناها لي غارونتي كل موجودين فيه. موتور البيسين لي بانو فوق الكل انونداسيون انسوندي فول ديغا دي زو بريد غلاس كل شيء والله حاجه تعمل كيف. دونك كيما تشوفوا دونك هذا سان كونترا كامل. وهنا الحريف نتاعنا يبدا متمين على داره على عائلته والناس اللي مسؤوله عليهم زاده. باهي فسر لي حاجه هكا باش نقولش عليها باش نرجع بيك من الاول. اللي باش يجي يعمل كونتراتو هذا شنو ما لي دوني شنو ما لي زانفورماسيون اللي حضرهم معاه باش كي يمشي لجات اسيرونس يقول لهم هو عندي هذا وهذا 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 باش لاجون اللي يبدا قدامه سي بون يفهم ويعرف كل شيء باش تبدا الامور واضحه من الاول. احنا كدوما يجينا كليون يمشي لاجونس يعطيوه ان فورمولير ديكلاراسيون دو ريسك. الفورمولير هذا يعمل فيه لي دوني الكل، يعمل فيه الدار نتاعو مثلا قداش من بيس فيها قداش الفالور نتاع الباتيمون تاعها قداش الكونتوني عنده. فهمت؟ يحط باغ اكزومبل يقول انا عندي باغ اكزومبل غاز يسوى المونطون هذا، عندي فريجيدير يسوى المونطون هذا، راهو عندي صيغه
دو بريفيرونس زيد معاهم تصاور فهمت. مي هو يقول راهو عندي ماتيريال الى نيمير يحط ليسته في الحاجات اللي عنده الكل. نعم. صالة متكلفة هكا وهكا. اكزاكتومون يحط بالون صالة مثلا 2 ملايين 3 ملايين. عندي موتور نتاع البيسين الماركة الفلانية هذيك، عندي لي بانو عندي 3 ولا عندي 4 خاطر ديجا فيهم انواع لي بانو. 4 كليماتيزور 5 فهمت. يعطي هو شنو باغ اكزومبل يقول عندي حتى ديزورديناتور، عندي اورديناتور باغ اكزومبل بورتابل ماركة نتاعو باغ اكزومبل ما نعرفش انا نابورت كيل فهمت. دونك يحطهم ويحط لي فالور نتاعهم، ونهار سينيس لا قدر الله الكات اسيورونس ترجع له كي يجي اكسبير يقيم الديغا يرجعوا له كل شيء وجاوا به. بالنسبه للعباد اللي يخدموا في ديارهم مثلا، فما عباد تنجم تكون عنده استوديو نتاع تسجيل ولا حاجات هكايا، ولا اللي يبدا مغروم بالبريكولاج عنده قربش في الدار وحاجات يدخلوا في الحكايه في الجارونتي عندي بالاكسيدون اللي هي قلنا اللي مامنه مامنين ديجا السيد وعائلته اللي معاه وعائلته في الدار. والله حاجه تعمل كيف. هذا نذكروا حاجه اخرى سامحني، اللي في الكونترا هذايا زيدا فيفاتيس بريميوم اللي في وسطه زيدا لا جارونتي دو اسيستانس ا دوميسيل. اي هذه اللي حكينا عليها مع الاخرى اللي لا قدر الله يجي حبيب الدار تخرج الكوبه ولا حاجه، دونك كاد اسيورونس ديباني وتبعث له ان سيروريي ولا كي تكسروا باللار فهمت. في اللي ما جابش يخلي الدار محلوله حتى على كوتي سيكوريتي، دونك تبعث له فيتريي باش يبدلوا البلار. فما سيرفيس في كات اسيورونس معناها يطلب ويتصرفوا له كل شيء وجاوا باهي معناها عنده فما ان نيميرو يكلموه ويقول شنو هي البان اللي عنده وهما يبعثوا من كان حاجه بسيروريي يبعثوا له سيروريي، كان عنده فيت نتاع مي يبعثوا له بلان بي، كان بالله مكسر شباك ولا نجموا يدخلوا، كان بتكسر ولا حاجه سيرور ولا حاجه يجي ويبعثوا ان ديبانور باش نجم يدخل دارو بالله تكسر يبعث له شكون عيب بالله خاطر ما نجمش يخلي الدار محلوله. والله حاجه تهني الحقيقه هذه حاجه ترتح المخ وتهني على الاخر معناها حاجه تعمل كيف. مازلنا نجموا نعرفوا عليه الكونترات هذا ولا انا نتصور سافا هكا سافا هكا اللي عنده داره ويخمم وديما متحير وديما مهلوس يمشي جري يلقى اسيرونس نهار الاثنين يركح اموره ويعمل كونتراتو ويتهنى على روحه وجو باهي موتور البيسين ولي بانو الفوق وليزورناتور والصياغه وحتى كان عنده دي تابلو بون لي تابلو داغ موجودين ولا بلاصتو هكا يبدا شاكك على سرقه خايف ولا حاجه. والله هي حتى على الديباناج نتاع الباب تصلح. نعرف برشا ينساو المفاتح سورتو اليسار وفي الليل يروح يلقى روحه هكا مش مفتاح هكا تصلح. وكان ننصحوا بها الناس الكل هذيا تهني وترتاح البال على الاخر. وكان هذا دوسي لحد هذايا يعطيك الصحه.